تيزي وزو. كمال. Dégoûté, c'est bon. كان ماركيتو ماشي غير انايا، tous les jeunes تصيبو 15 سنه يشم يتكيف. عندي صاحبي tellement رقيق ما فهمتش est-ce que هو اللي يتكيف هذاك الكارو ولا الكارو اللي يتكيفو. Dégoûté كامل من هذا البلاد، ندي الفيزا نروح direct تاع فرنسا، تما بالك يفهموني. C'est pour ça dégoûtage. حتى طفل كي يتزاد يخرج برك يقول dégoûté. كاع les Algériens dégoûtés، ما نخدمو والو، كلش كولا، surtout ال domaine نتاع la fainéanture, la fainéanture, la fainéanture, la fainéan, ال domaine هذاك تاع واسمه مسيو شريف عيد، la culture، ثقافة كولات كاع. Chaque fois تشعل تلفزيون يوريو الثقافة البربرية، la culture berbère، كاع les jeunes Algériens يسمعوا la musique sportive، تصيبهم MP3, MP4, MP5 toute la journée. صح عمو حساب لاباس يا خو؟ الحمد لله. سيني بوش ظنوي في كيديري عليا ويماك ça va شويه؟ حبت لها la tension. Ça va لاباس اخو؟ من بعد ومن بعد ومن بعد ومن بعد. كاع les Algériens branchés على la musique sportive، علاوه ومشتقاتها كاعتك. Mais heureusement la musique تاعنا كولات، صابوا لنا الحل. تشعل التلفزيون شوف هذاك المنشط يقول بعد غياب طويل على الساحة الفنية العربية يعود الفنان القديح. قديح هذا أكثر من قدير شغل. إنه شحرور الشرق، بوم الشمال، بلبل الغرب، غراب الجنوب. إنه الفنان القدير، صاحب الأنف المتذبذب، صاحب الرأس الغزير، صاحب الرجلين المرتعشتين. إنه الفنان القدير علاء الزلزالي. ويقولوا علاش تضرب زنزرة. Enfin, y a une autre raison scientifique صبتها وحدي، صبت بلي ال monde هكذا، الجابون منا، من الجهة الأخرى دشارتنا يفرحون. À chaque fois يكون عرس في دشارتنا، الزلزال في الجابون. علاش؟ كيفاش يشطحوا القبيله يا دي جي غا صح ساو لنا لنا. اضرب برصاص اضرب. قصتني، كمل normal normal يا حو. كاين في العرس الجماعة اللي يعسو. واش بيك تخزر في اختي يا اخي؟ حمار يا هيا خرج هيا la musique. كمل كمل، دير الحبيله هنايا، انسى منا عسل مناو. خرجوا اكلي راهو خبط، خرجوا خرجوا. هذا ماشي تاع شرطنا. هيا خرجوا، هيا اضربوا بالراس ولا بالخلاع. هيا كاع الغاشي في ال monde يشطحوا normal، slow, valse, tango. حنايا شطح كيما بغيت قباليه. في واحد الدشره impossible تصيب زوج يشطحوا كيف كيف، كل واحد عنده شطيحه وحده، aucune règle. ايه نعاود استوراد الفنانين. La dernière fois, y a quelques années. جابوا لنا هذاك chanteur نتاع فرنسا، واسمو هذاك كلود بارزوتي، تعرفوه؟ ايه، حسبتوه au début قبايلي. قدور مرزوقي، فلاح عزازكا. Finalement ماشي قبايلي. كيفاش عرفت؟ La chanson هذيك: Elle me tue, je suis perdu, je suis perdant, elle me tue. Mais je l'aime, mais je l'aime quand même. لو كان قبايلي: elle me tue، اني كيني elle me tue، jamais. انا نقتلها هي، la famille تاعها نقتلهم كاع، وتصيبوا في الداخل بركان تاع الحب. C'est pour ça les Algériens ما يخدموش، parce que يحبوا، وكي كي يحبوا ما يخدموش، ما ياكلوش، ما rien du tout، حتى تفوت. لا الوالديك ما خزرتش même pas فيا. كان remarquيتو عند les Algériens petite remarque: بنت زعما كي تكون مزعوقه normal، personne l'emmerde، elle est bien. Une fois تكون شابه، c'est la catastrophe. شابه زعما و sérieuse، يعيطوا لها مشنفه. شابه وتضحك، يقولوا عليها تبوجي. Alors جابوا لنا كلود بارزوتي، حبيت نشوفو، mais باش نشوفو ال ticket ب 600 الف. واش ندير انا باش نجيب 600 الف؟ تقولوا لي سهل، تقول باباك. بابا مسكين ça fait 45 سنه يخدم في la mairie، emploi de jeunes، خلص 200 mille par mois. Alors imaginez نروح لبابا نقول: آه بابا، اعطيني 600 الف. Déjà بابا في حياته كاع jamais شاف 600 الف. لو كان يحكم 600 الف تصرى له حاجه. شنو 600 الف؟ Déjà بغيت تتزوج؟ اه يا بابا، هذا الوقت باش تتزوج ب 600 الف، déjà demander كلبه تقول لك هاو هاو 600، هاو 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 هاو. En plus هذه بيتبولا بنت فاميليا. بيتبولا من الفعل بيتبولا لانه مضارع، normalement بيتبولا، c'est bon. Alors كلود بارزوتي باش نشوفو لازم 3 mois في الدار ما ناكلوش. السلام عليكم، اعطيني ال ticket نتاع بارزوطي وارفدني باش نشوفو، ما نقدرش نتحرك. En plus بارزوتي مسكين ما يقدرش يغني كاع les chansons تاعو. Par exemple هذيك la chanson Noël، sans toi c'est pas Noël، juste يقول نويل. ايها الكافر، نويل حرام. يبدلها: عيد الفطر sans toi c'est عيد الاضحى. Alors لو كان يجيبوا لنا مادونا ولا فرانسيس كابريل ولا بيع يماك وباباك و c'est pas sûr تشوفهم. Merci. Toujours. ايوه، والان سمحوا لي la caméra، désolé. لا، يعطيك الصحة، والله غير تعلمت حاجة اليوم bien. قهوة الغوستو en fin de compte تعلموا فيها. ما عرفتش باللي le tremblement de terre في ال Japon grâce au mariage kabyle. Tsunami aussi. والله ما إيه، ديكلاراوهاش. c'est ما ديكلاراوهاش، mais c'est incroyable vraiment، يعطيك الصحة. التصحر. واش لا أه؟ تصحر ثاني. على جال قبايل. Oui. اه يا آه، bon، يا حد هذوك اي. عييت عييت. يعطيك الصحة على l'énergie تاعك، surtout c'est à la fois l'énergie، وانا ce que je trouve aussi bien عندك، c'est que le texte est imagé، c'est-à-dire كي تهدر tout de suite نشوفوا des images décalées تاع de tout ce que tu as، enfin tous les passages sur le dégoûtage, sur l'Algérien, sur le comportement de l'Algérien, et en plus avec هكذاك sans tabou, voilà, sans tabou. Là, j'ai vu de l'humour, سمعنا il n'y a pas de tabou, c'est direct, c'est bien. يعطيك الصحة. La note? 8 sur 10. Merci. Très bien. كمال. مازال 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 مازال, j'ai rien donné encore. كمال, يعطيك الصحة, malgré que l'énergie هاد السمانة هبطت شوية, mais bon, quand même, tu as su garder ton sang-froid, malgré que tout à l'heure, on a un petit peu remarqué une chute, mais وبعدك tu t'es repris facilement. Moi, je te souhaite vraiment un très bon courage. هذا يعني هذا الممثل هذا لو هنا راهو sans encadrement, sans formation, يعني وكان نزيدوا له formation ونزيدوا له encadrement واش راح يزيد يمد. يعني vraiment يعطيك الصحة. Je te donne un 9. Merci. Merci, madame. كمال, يعطيك الصحة, شفناك في السمانة اللي فاتت, vraiment tu as donné le sommet تاعك. كون كما كنت في السمانة اللي فاتت راك bien هكذا, وباش ن encourager واسمو نعطي لك 8. Merci. بارك الله فيك. كمال, bye bye. صحيح. الى اللقاء. ميرسي, الى اللقاء.